السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديده. راح نتكلموا اليوم على لا رينوفاسيون تاع ان ابارتمون كو سوا يكون ADL ولا LPA ولا ان اوتر اورغانيزم. راح نشوفوا لي بياج اللي قادر ايفيتيوهم باش هكا ما يكونش عندكم لي موفيز سوربريز. تبعوا معنا. البياج الاول غادي نيفيتيوه هو نشريو دي ماتيريو بكونتيتي سوا زايده سوا ناقصه. غادي تكون ان يونيتي ولا بالكيلو ولا بالمتر. لاشي تاع الماتيريو خصها فريمون نركزوا فيه مليح، ما يكون بزياده ما يكون بالنقصان. حتى واحد ما خصها يكمل لي طرافو تاعه ويبقاو له دي كارو بزاف زياده ولا دي بوت بانتور، ولا بالعكس يكمل طرافو يخصوه دي كارو سيراميك ولا عاود خصها يروح يشري دي بوت بانتور على سبيل المثال. النصيحه اللي نمدها لكم هي توجور توفيو لا كونتيتي تاع الماتيريو اللي غادي تشريوهم، باسكو علاش كاين بزاف لي زامبريفي في الشونتي. كاين لا كاس، كاين ابري طرافو قادر وحده تهرس لك. الوغ سواء كي تبغي تروح تشريها هذاك لوزين صاي ما يوليش يخدم هذاك الموديل، اون موين ننصحكم توفيو 10% من لا سيرفاس اللي حسبتها وهكا تشريو لا كونتيتي ما بزياده ما بالناقص. البياج زوج اللي تنجمو تيفيتيوه كي دير ان ديلي في راسك تاع طرافو وراح ديباسيه. على بالنا بلي روما ما بناش في نهار واحد، سورتو يتخافوا فيهم دي امبريفو. لاختيزون ما يجيكش نهار تبقى تحوس على اختيزون واحد اخر، سورتو يكون عندك ثاني كور دو ميتي اخرين اللي اختيزون يدخل باش يدير لك لي طرافو بويسك فيها لي امبريفو. دونك هذاك ديلي اللي درتوه في الاول ماذا بكم توفيوه. البياج الثالث سي نديروا دي زيكونومي اللي ما عندهمش فايده. اكزومبل تاع نشريو دي ماتيريو دو موفيز كاليتي. نقعدوا توجور في ليكزومبل تاع لا دال دو سول. الا شرينا وحده دو موفيز كاليتي مع الوقت راح تحول وتروح لها لا كولور ما توليش شابه، راكم باغي تعاودوها التكلفه تاعها راح تلقى لكم اكثر. بيان سور مانيش نقول لكم ما تحوسوش على حاجه او ميور بري، بصح ما تنساوش باللي ما نديروش طرافو شاك 6 موا. دونك ماذا بينا كي نشريو دال دو سول ولا ايكيبمون ولا انستالاسيون ماذا بينا تقعد لو بلي لونطون بوسيبل. اوتر بياج اللي ماذا بينا نيفيتيوه سي نديرو ديكوراسيون اللي دي مودا بالخف. ماذا بينا كي نوتيليزيو لا ديكوراسيون ما نكثروش منها بزاف ونديرو حاجه سامبل وبراتيك باش ما نبقاوش نعاودوها شاك فوا ونملوا منها. حاجه اخرى مهمه ما لازمش ننساوها كي نكونوا نديرو دراسه تاع رينوفاسيون ابارتمون تاعنا، نساوش ليزولاسيون اكوستيك وتيرميك. انا دايرين دي فيديو على هذا السوجي راح نخلي لكم ليا في لا ديسكريبسيون باش تقدروا تشوفوهم. ما كاش واحد فينا يبغي يحط دراهم بزاف على الطرافو تاعه ومن بعد يشوف عليه قطره ولا الحاجه تتقشر بالميديتي. دونك ماذا بينا افون ما نديرو لي طرافو نديرو اون ايتود على المور ولا لا كاين قطره في لي موا فينير. دونك باش نيفيتيو هذا البياج ماذا بينا نفيريفيو مليح الا كاين قطره في لابارتمون ولا كاين بروبليم تاع ايميديتي. ليرور واحده اخرى اللي ديرها سي ما ديرش استيماسيون نيشان تاع الطرافو ديالك. دونك افون ما نبداو لي طرافو دو رينوفاسيون ماذا بينا نديرو اون ليست احتياجات بالديتاي باش هكا ما نطيحوش في تكاليف زائده. ليغور تاعنا بور لا رينوفاسيون تاع ابارتمون هي ما نديروش التخطيط. قبل ما نبداو لي ديمارش لازم نعرفوا باللي شحال خصنا البيدجي بور لا رينوفاسيون تاع لابارتمون وشنو هما كاع الاحتياجات بالديتاي، ونشوفوا ثاني ليطا تاع لابارتمون وي طرافو ابريفوار. سورتو على بالنا باللي ليطا تاع لي زابارتمون اديال ماشي مليح بزاف. حاجه زوجه لو كنت باغي ثاني تجيب اركيتكت لازم لكم دي بلون ولا دي بلون 3 دي، سورتو لو كنت باغي ديروا دي ترانسفورماسيون. حاجه اخرى ما تشيوش ماتيريال في الدقيقه التاليه، ماذا بكم تشيوهم الافونس باش هكا ما يكونش تاخير في الاعمال تاع الشونتي تاعكم. البياج التاسع هو تجيب حرفي ما يكونش مليح ويخسر لك كاع لي طرافو تاعك. دونك ماذا بك تجيب حرفي اللي يريكومونديه لك صاحبك ولا واحد من الفاميليا. حاجه زوجه ثاني لازم او ما يكون عندك 3 تاع لي دوفي باش هكا تقدر تكومباري ما بيناتهم، ولا تقدر تيليزيو يوتيوب اللي هو تطبيق اللي راح يسمح لك بتلقي عروض العديد من الحرفيين في مجال البناء. النصيحه الاخيره كي تجوا رايحين ترينوفي لابارتمون سي تاخذوا بعين الاعتبار لو مود دو في تاعكم. كاين اللي يجوا عندهم فاميليا بزاف للدار، كاين اللي عنده اون بياس وين يحس روحه مرتاح فيها، كاين اللي يبغي كويزين فيرمي، كاين اللي يبغيها اوفر، كاين اللي خاصه يدير اون دوش في لاشومبر، كاين اللي يبغي دوش ايطاليان. الناس يبغيو يكون لا بياس ضاويه. وصلنا لا فان تاع لا فيديو، نتمنى نكون ساعدتكم باش تيفيتيو هاد لي بياج وان شاء الله يكون هاد لابارتمون مربوح عليكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخرى. سلام.